اوكي ده question number 39. بيقول لي ان انا عندي uniformly charged ring of radius 10 centimeters has a total charge of 75 microcoulombs. Find the electric field on the axis of the ring at a point which is مثلا سنتي وخمسة سنتي وثلاثين سنتي. طيب اول حاجة برضو انا ما عنديش فورميلا احطها كده وسبستيوت على طول، لازم انا اللي اعمل الفورميلا. طيب واول حاجة افكر فيها اللي انا اقسم المسألة دي لبارتس علشان اقدر اتعامل معاها كأنها بوينت شارجز. دي كيو دي حاجة تشارج صغير قوي، بارت من التوتال تشارج، اتعامل معاها كأنه بوينت تشارج عشان ده الحاجة الوحيدة اللي نعرفها. طيب هنا في الرسمة دي كيو ده هيعمل electric field على البوينت بي دي، هاجي اعمل لها ريزولف زي الديسك بالظبط، هيبقى عندي دي اي كوزين ثيتا ودي اي ساين ثيتا. لو مسكت مثلا بوينت تانية هنا تحت عشان لازم اراعي السيمتري، فهلاقي برضو اللي هيديني كومبوننت دي اي كوزين ثيتا، وساعتها since الاتنين في نفس الدايركشن هيبقى additive، والتانية هتبقى عكس الواي كومبوننتس هيبقوا opposite لبعض فهيكنسلوا بعض. بس فاذا انا عندي الدي اي اكس دي اللي هي نت تشارج هيبقى عبارة عن دي اي كماجنتيود كوزين ثيتا، دي اي دي الالكتريك فيلد due to البوينت شارج دي كيو اللي هي كي دي كيو على distance of separation r squared. ماشي، لان انا عندي electric field عبارة عن k q r squared او distance between them squared. بس فيعني هي لو هي E هيبقى Q، لو هي دي E هتبقى دي Q. تمام. وكوزين ثيتا عبارة عن adjacent على hypotenuse اللي هو x adjacent على الhypotenuse r، ف x over r small عشان ما نتلخبطش. اوكي substitute، بس قبل ما اعمل substitution هعمل integration ل two sides علشان انا ده dEx ده electric field due to one charge، لا انا عايز due to all charges فهجمعهم. السمشن ده بسميه integration. ماشي، هتبقى e x لان ده الانتجريشن بتاع دي اكس هيبقى اي اكس، زي مثلا الانتجريشن بتاع 1 هو اكس فهي اوكي. طيب هسبستيتيوت دي اي، هسبستيتيوت ده عشان ما ينفعش اعمل انتجريشن ثيتا ودي اي، هتبقى k دي كيو over r squared، والكوزين برضو هعمل لها x over r. اوكي هتبقى ex، واشوف ايه الحاجات الكونستنتس. طيب اول حاجة k sub e ده constant، هل ال r اللي هي دي constant ولا؟ الحقيقة constant. ليه constant؟ عشان ده ديسك يعني مالوش ويتس قوي ومالوش ويتس هنا قصدي قوي. تمام، فهو دي البوينتس بس هتبقى مثلا هنا لو تحت خالص هتبقى دي ار، هنا ار، لو من الجنب برضو هتبقى ار. تخيلوها 3 دي شوية، فالار هنا مش فاريبل زي الديسك. ماشي، يبقى اطلع الار كيوب بره، كيوب عشان ار سكوير ملتبلاي ار. هل الاكس كونستنت؟ هي المسافة دي ما اتغيرتش، يبقى اكس طلعها بره بس، وانتجريت يبقى فاضل لي ايه؟ دي كيو. انتجريشن دي كيو عبارة عن كيو، دي كيو ده البارت من التشارج، عشان اجيب السم بتاع التشارج كله هيبقى الكيو بس. ف دي الايكويشن اهي، كي سب اي اكس كيو divided by r cube، دي الايكويشن اللي انا عملتلها درايف علشان احل بيه. طيب اول اي اكس انا هحل مثلا حتتين كده، هتبقى
كي سب اي اكس، اكس اللي هي في الحالة دي 1 سنتيمتر، هي 1 times 10 to the power of negative 2 q 75 multiply 10 to the power of negative 6 عشان ده مايكرو، هو مايكرو كولومز مش كولومز، انا عايز كولومز عشان بتعامل مع الاس اي يونتس. والار، طيب الار بقى هنا هجيبها ازاي؟ طيب الار دي شيل ار عبارة عن يعني ممكن اجيب الار دي بايثاغورس ثيرم، فهتبقى روت x squared plus r squared. x squared هنا هتبقى 1 multiply 10 to the power of negative 2 all squared plus ايه plus الار اللي هو الراديوس 10. تمام، ده الار، هنساش اللي هو باور 3 هنا، بس دي كونستنت هنحط ده في الكالكليتر هيطلع لنا الانسر يعني مظبوط. بس هبدل بقى كل مرة، اشيل ال1 واحط 5، اشيل ال5 واحط 30، واشيل ال30 واحط 100. بس دي كده اول مسألة. بس المهم هو اللي انا عملت درايف للرول يعني، بس لان الرول ده هنستخدمه في مسألة تانية. طيب هنا في question 82 هو related شوية بالquestion انا لسه حله من شوية. تمام، طيب هو احنا already هو بيقول لنا ايه؟ عندي negatively charged particle negative q اللي هي دي placed at the center of a uniformly charged ring q positive. تمام، طيب انا حابب بس افهم السؤال دلوقتي، هي دي نيجاتيف صح؟ طيب ودي بوزيتيف، يعني بينهم force of attraction صح؟ طيب في force of attraction هنا، طيب وفي Q هنا بس بتشدها كده، وفي Q تانية بتشدها كده، فهي already stationary، يعني هي at an equilibrium point. تمام، هو جه عمل ايه بقى؟ قام شايل نيجاتيف دي كيو وحركها يمين سنة بسيطة جدا. هو قال لي الاكس اللي هو حركها، الديستنس اللي هو اتحركت بيها دي اقل كتير من A اللي هو الراديوس. طيب بيقول لي show that the particle oscillates in simple harmonic motion with frequency given by كذا. طيب قبل ما ابدأ اي حاجة، انا عندي البارتيكل هنا كانت في equilibrium، ده توب فيو او سايد فيو whatever، ده الرينج اهو. تمام، وهي كانت هنا، حركتها اكس شوية. تمام، حلو. مش هي مفروض علشان يحصل لي simple harmonic motion لازم يكون عندي restoring force صح؟ طيب والrestoring force ده مفروض يكون inward على او towards ال equilibrium point. طيب حلو، انا عندي charge هنا، يعني ده الرينج بتاعنا اهو. اوكي ماشي، انا عندي say charge هنا positive هنا. تمام، دي هنشوفها اللي هي هتأثر كده. تمام، وزي ما شفنا ان ال y components هيكنسلوا بعض، بس ال x components هيبقوا additive صح؟ هيبقى ex او dex. حلو، طيب هتقولي هنا ثواني، مش هنا مش ما اعتبرش restoring force علشان هو مش directed inward toward the equilibrium point، ال point at which ال negative q particle دي كانت at rest فيها. طيب المفروض ترجع هنا ايه للديفينيشن بتاع الالكتريك فيلد. الالكتريك فيلد هي الفورس per unit positive charge مش negative charge. يعني لو دي كانت positive Q كانت هتمشي كده، لو كانت negative هتمشي العكس. بس يبقى هنا انا عندي negative Q دي ودي
ال EX. طيب هتقول لي انا محتاج ال EX في ايه؟ اقول لك طب ما restoring force FR equal ايه؟ equal ال electric field multiplied ايه؟ multiply Q، صح؟ اللي هي النيجاتيف Q يعني. طيب سؤال، هنا الالكتريك فيلد ايه؟ التوتال الكتريك فيلد احنا لسه حاسبينها ايه؟ ال EX. ولو يعني مستغرب الرول ديت منين، هي ده الديفينيشن بتاع الالكتريك فيلد. الالكتريك فيلد الفيلد الفورس بير يونت تشارج. بس فلو عملت سولف للفورس هيبقى الفورس equal E multiply Q. ماشي حلو. طيب ال EX احنا كنا لسه حاسبينها بعبارة عن ايه؟ لو جبت الفورميلا اهي هتبقى K sub A، دي اللي انا لسه عاملها بروف الفيديو اللي فات. X اللي هي الديستنس الصغيرة اللي اتحركها، Q over over X squared اللي هي الديستنس دي، يعني من غير ما ابص اهي X squared في ال A plus A squared all to the power of 3 over 2. هتقولي ازاي؟ هقولك ده بايثاغورس، تمام. هيبقى ده روت الروت x squared plus a squared، ممكن يتكتب كده يعني x squared plus a squared، ده according to Pythagoras. انا عايز اجيب ال دي، اوكي. ممكن اكتبه كده x squared plus a squared over او power half، تمام. بس وما ننساش في الرول اللي هي كانت باور 3، فالباور هيدخل هنا هيبقى كل ده باور 3 over 2. طيب يبقى ده الالكتريك فيلد. والفورس عامة، الفورس equal E اللي هو K sub E x q على x squared plus a squared على أو power 3 over 2 multiply q. ده كده restoring force اللي انا محتاج له عشان يبقى فيه اصلا simple harmonic motion. طيب هو قال لي ان ال x اصغر بكتير من ال a، يعني negligible، حاجة لا تذكر يعني، فهعتبرها اللي هي negligible بس مش بزيرو، هي ليها value بس negligible، فاقدر اشيلها يعني اكنها 0.00001 مثلا، حاجة صغيرة قوي مش هتفرق معايا في الكالكوليشن. بس فهتبقى الفورس equal K sub E x q. هتقولي ليه سبتها فوق؟ عشان مش تفرق يعني، هتشوفوا ليه سبتها فوق في q over، خلاص هعتبرها اللي هي حاجة ملهاش لازمة، و a squared 3 over 2. ال 2 هنا هتكنسل ال 2 هنا لأن الباور لو هنا في باور بيدخل، فهنا 2 multiply 3 over 2 هيبقى a power 3. بس فهتبقى k e x q أو فين q هنا، تمام، over a squared a cube multiplied by x. طبعا دي negative charge فهتبقى negative. طيب مش أنا عندي تبع هوكس لو ان الفورس restoring force ده equal negative kx. طيب مش هي دي هي k دي، لأن أنا عندي الفريكونسي 1 over 2 pi root k over m، أنا محتاج k، تمام. البارتيكل دي أكيد ماس، بس فهسبستيوت k بده. لو مش مقتنع مش هما الاتنين restoring force، فهعمل حركة لذيذة negative k sub e q q a squared x equal negative kx. دي هتروح مع دي النيجاتيف هتروح مع النيجاتيف، الاكس هتروح مع الاكس.
كي سب ايه مش السبرينج كونستنت. ده كونستنت وده كونستنت، بس الاتنين حاجتين مختلفين. بس فهبدل الكي، احط مكانها دي تبقى ال F equal 1 over 2 pi root الكي هحط مكانه ده اللي هو كي اي كيو على a squared multiply 1 over الماس اللي هي في الاخر هتطلع لي دي. تمام. هو هنا حاطط يعني ده روت اهو، ممكن مش يسرق من الافضل. ماشي، هي اوكي. ده كده كان question 82.